لحظات سعيدة فعلا أن يكون هناك تجمع ثقافي بهذا المستوى، وأن نبارك كل الجهود اللي تصب بهذا المجال. الأستاذ المرحوم شاكر الطائي زميلنا وأخونا الفنان الإنسان، لا يمكن أن نعزل سيرة الإنسان وحياته عن واقع عمل الفن. الأستاذ شاكر الطائي كان إنسان بمعنى الكلمة، إنسان يحب زملائه ويتعلق بهم أكثر حتى من عائلة، وما شاهدناه وعلاقته في نقابة الفنانين خير دليل. وتلك اللحظة الملعونة التي ذكرها الأخ سمير يوسف والتي كنت معهم أنا أيضا، تلك اللحظات التي اتكأ علي خلالها، والبرودة التي سرت في جسمه وحين نقلت إلى البيت مع الزملاء، تلك اللحظات وكأنها تمر اليوم. الفنان شاكر الطائي الإنسان، لأنه النكتة على فمه، المبادرة والحديث يأتي سيد من خلال علاقته الإنسانية بإخوانه، وهذا ما نشوفه ينعكس على فمه أيضا. الشفافية في العمل هي من روح ذلك الناس، من روح ذلك الفن. كل ما ينطوي عليه شاكر الطائي حتى في صراع مع المرض كان هو صراع مع الروح الفنية اللي موجودة والدم اللي يجري يعني ممزوج بالفن من خلاله. كان لابد من خلال هاي اللحظة أن نعطي للناس المتتبعين لهذا الفنان أن المراحل اللي مرت في فنه، مثل ما قال الأستاذ مكي، المدارس اللي انتهجها، حالات يعني ما ندعوه بالستايل الفني اللي موجود لهذا الفنان، وأين استقر به المطاف، وما هي مراحل الفنية لكل فنان. احنا نجد تأثيرات الحياة عليه واضح، فكيف تأثرت حياته الفنية في شبابه في دراسته، كذلك كيف تأثرت حياته عندما أصبح ضمن المجموعة وضمن النقابة، والاتجاهات التي كانت هل هي اتجاهات أكاديمية، مساهمات الأخرى الإعلامية، كذلك الحالة اللي انتقلت إلى حالة المرض وهي حالة جديرة بالدراسة. هذه المعاناة الصعبة التي كان يعانيها الأستاذ شاكر، ماذا خلفت وراءها وماذا أنتجت؟ وين هذا النتاج الذي ظهر الآن هو جدير بالدراسة، لأنه حالة فريدة موجودة لدى هذا الفنان لم يقاسيها فنان آخر. كثير من الناس أو من الفنانين نقول اعتزلوا الفن لسبب ضئيل، لسبب ما، لربما لحالة مالية اعتزل واتجه اتجاه آخر. لكن هذا النضال الذي أريد أن أسميه نضالا فعلا كان نضالا للأستاذ شاكر الطائي، نضالا فنيا بحثا في عمله المتواصل والبحث عن الحقيقة.